والآن مع مشاركة من الراقية الصديقة نيلي تقول فيها: احضنيني كالسماء واجعليني نجمة تلمع بنبضك، أسمعيني اسمي بحروف النداء، أريد أن أطير لحضنك وأشتم عبير أنفاسك، أفتقدها وعطرك الشهي يخترق أنفي ويتسلل إلى مسامات جسدي. رحلت في صمت وتركت يدي تلوح لطيف من نور مكتمل البهاء، وسلمتني لموقد الوجع الأليم. طوبى لك جنائن النعيم أمي يا من تسكنين الروح. شكرا للصديقة الرائعة نيلي.